سلامي سلام فيه الحمود كلمة راس سلامي سلام فيه الحمود كلمة راس حمود بقمي بهذل الناس واشغلها بغيناه مثل الناس ما هو بمثل الناس يضوي مصايب فوق راسه وياكلها هلا مرحبا ترحيبة الطيب والنومس هلا مرحبا ترحيبة الطيب والنومس قبل ما نسولف بس والف تفاولها أنا اللي بنيت القصر والقصر فوق الشاش أبا الخير مر الناس كثرت مشاكلها نحب المطر ونحب ريحه مع النسناس ثقيل المطر لو يجرح الأرض يغسلها ثقيل المطر لو يجرح الأرض يغسلها يحب قصايدك تكتبها وحبر على قرطاس ولا تستوي لو ابن فصلا يسجلها ولا تستوي لو ابن فصلا يسجلها يطيح المطر ويروح له بكرة العساس طيب ما شفت البروق اللي تدحم خايلها قصيدي بنا دولة مثل دولة العباس لكن القصايد حقتك لا تطولها عسى ما الحوار تحصل الربل والبسباس تفلي وسرحان الخرى ما يجفلها تفلي وسرحان الخرى ما يجفلها أسمع الحوار تحصل الإبل والبسبس أنا ما أشتري وبيع في تجرة النخاس لكن انت لو تغلط بغلطة تحملها لكن انت لو تغلط بغلطة تحملها انا ما اشتري وبيع في تجرة النخاس لكن انت لو خلوها قضيت لك 10 سنين بين الرجا والياس وبهناقة ركبت حوار ما هو بلها وبهناقة
يجيني كل ما ذا عنس ناس نسيت كلبين وكلي من أول تعاملها نسيت كلبين وكلي من أول تعاملها خطرنا حمود وخرب البن في المحماس وانا حامي الديره وانا راعي البلها كسرتوا راحكم تطحنون الذهب والماس طريقة تراها ما تناسب من أولها ليا جيتنا يا ضيف ما جاك منا باس طيب طيب نقدم حقوق كل بوها ونكملها يا حطاب ما تعرف يا كود الحطب والفاس سنينك عجاف ويا عسى الله يجملها شجاعات كلي بتعادل الفين من جساس لكن تغط رسلين طاش وتحصلها ولا يا حمود إن كان هوجاست لك هوجاس عواجاتك تلقى لك رجال انت عدلها